Donc rapidement, je connais déjà l'assemblée design, les contraintes العاديين. اللي غنديرو دابا c'est un assemblage بالkinematics en utilisant les liaisons pivot, glissière, hélicoïdale, etc. etc. Donc les liaisons فين عندي هنايا وتا c'est le même raisonnement. En principe, je commence par un schéma cinématique اللي كنكون كاتبه في ورقه وكنتبعو كيسهل عليا الخدمه. Bon, le mécanisme il est assez simple. Bien sûr, la première des choses que je fais le montage, je fixe le bâti ou je fixe le truc, le contenant ديال les pièces تقريبا اللي تكون عندي هنايا. Donc une fixation. La pièce fixe, il y a, bah, bien sûr, kinématics. Qui dit kinématique dit création de mécanisme. اللي نسميه عاوتاني van. Et je crée le nouveau mécanisme. Là, pardon. Et une fois je l'ai créé, هو تكتب هنا نقول له هذه هي la pièce fixe. هو تكري لي الميكانيزم وقال لي كوم كوا لا بيس فيكس سي لو كور 1 مزيان. وهنا جو كري دابا لي ليزون. شنو عندي؟ اول حاجه عندي هذا وهذا بيفو ياك سي لا ليزون برينسيبال اون فا دير اللي هي لا بلو فونكسيونيل. دونك عندي بيفو ديال هذا وهذا فين نديرها فوالا سي سا. دونك ديجا الميكانيزم راه مختار ونجي نقول له بيفو بيان سور خاصو اون كواكسياليتي بلس اون كونترانت دو فيكساسيون بلون مع بلون. دونك لين مع لين اللي هي هذه مع هذه اللي دير ليا لا كواكسياليتي وبلون مع بلون اللي هو باردون هذا وهذا اللي يدير ليا شنو لاغي اون ترانسلاسيون اي جو فاليد. ها هو السقط غير هو الدائري تيكرا 1 علاش خاصو يدور؟ لا هو كيدور راسو ولكن خاصني نكومونديه باسكو il doit être commandé. وننصحكم الاخوان تخدموا بهذه الطريقه ما حدو 1 وانتم فيكسيتيو جوج سي با لوجيك. نمشي من الباتي وانا كان هذا خاصو يبقى ليا زيرو اشاك فوا فين ما نزيد اون بياس يقول لي كوم كوا لو ميكانيزم بو اتر سيمولي. دونك شنو درت؟ تو سامبلومون دخلت لهنا ودرت لي كوموندي اون اونغل. صافي انا نكومونديه اون اونغل. شفناها ملي صايبنا لي كونفيرسيون ديال لي كونترانت من لاسامبلي ديزاين. داكوغ نبقاو غاديين خدامين بشويه علينا. شنو عندي عاوتاني؟ عندي هذا وهذا ماشي بيفو مي جو بونس كو يكونوا glissière. On le commandait en oui si vous voulez mais la glissière انا عارفه يخصني ليها une droite. هاد لا droite ما عنديش هنايا. بون حتى نشوفها في ان اوتر اكزومبل. انا اللي بغيت نوريكم كوم كوا يمكن لي نمشي لاسامبلي ديزاين وشوف شنو ندير. جو في كريي دي كونترانت غير باش نقرب بياسه مع بياسه وتبان ليا اللي بون كوانسي انتم يبان لكم هاد لي كونترانت ne vont pas être pris en considération. لا ماشي هادي باردون انولي خاصني مع هاد المي بلا. انا اختاريتش المي بلا دونك هذا باردون ندي كونتاكت ديال هاد لا سيرفاس مع هاد المي بلا. الا درت ميزاجور غيمشيو ليا بجوج ولكن مازال خاصني اون اوتر كونترانت كيفاش ندير ليها نجي نمانيبولي سويفون هاد لاكس وندور هذا شويه غير باش يبان ليا شنو نختار. هو ندير عاوتاني ان كونتاكت ما بين هذا وما بين هذا ميزاجور طاق هو جا ركب في بلاصتو. هادشي كامل علاش؟ باش ملي نرجع للكينيماتيك شوفوا معايا مزيان شنو غندير. غنجيو ندير ليه اون كونترانت دو ريجيديتي سي ليزون اونكاسترمون. علاش نصدع راسي معاه غليسير ماشي غليسير. الا بغيت ندير سيميلاسيون دو مونتاج ديك الساعه نصدع راسي معاه. دونك ندير ليه ليزون ريجيد ما بين هذا وما بين هذا اي جو فاليد. راه مازال لو ميكانيزم بو اتر سيمولي حتى كيعطيها ليا عاد كندوز لحاجه اخرى. مزيان. شنو عندي عاوتاني؟ عندي بيفو ديال هذا مع هذا يمكن الريجيديتي ولكن مزيان نخدم على البيفو ما بين نتا وما بين هاد لاكس. ولا راي اون ترانسلاسيون عندي ما بين هاد لو بلون وما بين هاد لو بلون ومازال عاقلين انه خاصو يكون كوموندي اون اونغلي ياك حيت سي ان بيفو اللي هو كوموندي بيدي وها هو كيقول لي لو ميكانيزم مازال il peut être simulé. وكنبقى غادي دقه هذا وهذا تما راه يكونوا ثلاثه ديال لي فيس صافي راه يكونوا اونكاسترومون. صافي دير عاوتاني نمشي لاسامبلي ديزاين كما لاحظتوا كان بيفوتي ما بين لي دو زاتوليي. لاتولي اسامبلي ديزاين كنجي اش كندير به كنجي كنقاد لي بياس بيناتهم. ولاتولي
كينيماتيكس كنجي كنحط لي ليزون ما بين لي بيس، راه واحد يكومبليت لوطر. ميزاجور نعرفو جو بونس راه مازال بقاو عاقلين على لي بوزيسيون ديالهم، دونك نزيد عاوتاني اون كواكسياليتي ما بين بلاش بيسكو بقاو عاقلين على الكواكسياليتي بيناتهم. كيف ما قلنا هادو كاملين كنا نديرو ليهم بحال هكا ونسوبريميوهم، ما صالحين لا حتى حاجه غير كنبوزيسيونيو. نجي لهنا نرجع لدي ام او كينيماتيكس ونقول لي عاوتاني بغيتها ريجيد ما بين هذا والباتي، دونك الغوندير والكور il peut être simulé وكنبقى غادي. عاوتاني هذا خاصو يجيني هنا نرجع لاسومبلي ديزاين، و اون برانسيب نورمالمون كنركب كلشي في لاسومبلي ديزاين وكنبقى كنافيكتي لي ليزون. غير هو مزيان نعرفو ان كا اللي هو كنبدا ب A0 ونعرفو كوم كوا يمكننا نبيفوتيو من اتولي لاتولي، سي تري امبورطون. بون نقولو كوم كوا عندي هاد البلون مع هاد البلون. اوكي الا درت ميزاجور مازال خاصني الكواكسياليتي ديال هاد لابارتي مع هاد لابارتي، و جو بونس راه بقى عاقل ليا لا بوزيسيون. غير هو علاش هادي خرجات على ود حيدت اللي غنجي ندير هو انه ما نكرييش هادي هي الاولى، غنكريي هادي هي الاولى والثانيه هي هادي باش الثانيه تبقى فيكس في بلاصتها. ميزاجور اخرى اللي مشات عند الاخر، وهنا بقات عاقله على لا بوزيسيون. دوكو صافي سا مارونج نرجع وندير ماكيت نوميريك دي ام او كينيماتيك وندير اون فيكسيتي ولا اونفان اون ليزون ريجيد ما بين هذا وما بين هاد لا بيس هادي اللي هي شاده لداخل. جا من هنا فاليدي لو ميكانيزم بو اتر سيمولي. مزيان مازال شي حاجه ريجيد بيفو بارك عليا هادشي اللي كاين. دوكو مبقى ليا والو غير عاوتاني نطلق اون اكسبيريونس ونشوف هادشي واش صا مارش. بون هادي كتحرك مزيان، هادي كتحرك مزيان، اسكو صافي تورني لو كلابي سا لو في تورني. دونك نجيبو لهنا نانسيري هاد لا بوزيسيون ندير اون بوكل غادا جايه نصغر في لا فيتاس اي جو في لا سيمولاسيون ديالي. ويمكن لي هنا بيان سور نديتيكتي لي زانترفيرونس لو كالكول كيولي فوالا ديتيكتا لانترفيرونس قبيله. دونك هنا كيبان ليا كوم كوا خاصني ندير دي موديفيكاسيون. الا ما بانت لياش لانترفيرونس ندير ستوب سور انترفيرونس دو تيل مانيير اون فوا يلقى انترفيرونس يستوبي ويعطيها لك بالاحمر ويقول لك ها هي لانترفيرونس. وبهاد لا سيتو وبهاد لي ديفيرون فاليداسيون كنكونوا فاليدينا او موان بعدا لا جيومتري ديال الميكانيزم ديالنا، واش العبارات مقادين، واش بياسه داخله في بياسه، واش كاين جو، واش كاين كونتاكت. راه حنا ديجا شفنا في لي زوتر كور الكالكول دانترفيرونس كيفاش نعرفوا لو جو كيفاش نعرفوا الكونتاكت.